راهم يريشوا فينا وحنا ساكتين، ينحونا في الجلد ونشوفوا بعينينا وضاربين النح. علاه؟ لا خاطرش حنا المواطنين كي شغل عادي عادي عادي، ما نريكلاموش ما نهضروش، راهم اعلى منا كما يقولوا في الرتبة، مانيش عارف انا واش شايفيننا. انا من الحصيده متوارث، شوف وراني، mais نقول لك يا اخي يا اللي راك دير الفاتورة، الحساب اللي راك تحسبه دوك انا نقول لك عليه. انا كي راك انت داير لي لهنايا حطني حتى للشطر مثلا للشطر الرابع وتحسب لي في فاتورة كذا وكذا. دروك انا ما عنديش وزينات وما عنديش شركات، انا عندي الوانب وتلفزيون والفريجيدار. معليش اسيدي مده تاع صيف نقولوا climatiseur وكاع كلام ماهوش مشكل، بصح علاه كي تجي تهز الحساب كيفاش انا في ال compteur 29600 في ال compteur ملونسي عندي 29600 وانت داير لي وراي 29 206. علاه ما هزيتليش الرقم تاع ال compteur exact؟ علاه راك ضاربني في 394 كيلو؟ يعني كي نجي نديرو العملية تاع 29600 كيلو نقصوا منها هذه 29 و206 نلقاو الفرق 394. 394 هذه زعما انت راك درت فيها plaisir ولا واش؟ محسوب باش تجيني الفاتورة قال جات تجيني اقل 600. بصح انت انا فايق للعب تاعك، انت راك تقول لي لهنايا في الشطر الاول تحسب لي من 1 كيلو ل 125 كيلو تحسبها لي ب 1.77 دينار، وفي الشطر الثاني من 125 كيلو ل 300 كيلو تحسبها لي ب 4.17 دينار. يعني انت احنا غير لهنايا 300 كيلو شوف وين تموت في الشطر الثاني. يعني انت راك منحي معول تنحي لي السروال في الفاتورة الجاية، هكا نفهمها انا. دروك انا déjà يا فتاح يا رزاق كي جيت كي démarrer الفاتورة تاعي المرة الجاية déjà انا راهي عندي ماشية، تخلي لي ديك 395 كيلو تخليها لي تدخلها لي في ال trimestre الجاية، يسمى تولي انت direct تولي تحسب لي من 4.81 وتجي طالع ها 395 كيلو وروح انت زيد انت مشي ال compteur لداخل في الدار، مشي الوانب وصوالح كيما عندك، تولي راح يكون يدير لي الشطر الخامس. بالك احنا المرة الجاية تديني للشطر الخامس. لا لا يا اخي انا راني فايق لكم وفايق للعب تاعكم هذا، mais على بالي باللي اغلبية تاع الناس راهم كيما انا وبلاك اكثر. جيت عندكم وريكلاميت على اللي راكم تضربوا pompier ما تهزوش النوامر خلاص، ومن بعد ضربنا النح وبدلتوا لي الورقة. اما هذه المرة ما عادش راح نسكت. 395 كيلو باش تحسبها لي سي محمد في ال tranche trois، non هذه ما نقبلهاش. ما تقولش راه راعي ولا راه مواطن غبي ولا مانيش غبي، انا نصرح بالنعاج ونصرح بالمعيز وفي نفس الوقت نحاسبك. هز ال numéro اللي تسيبوه في ال compteur.